كلمة سمعتها من ساعة ما جيت هنا، كلمة زدت حالك اللي هو زدت حالك، ارمي حالك، يلا ارمي نفسك. Viva España. يلا bye. بابياي. بابياي. تغني لي حاجة قبل ما اروح؟ ايه؟ سيب ده. أغنيك قدك المياس يا عمري، قدك المياس. تعالى، ايه ده؟ تعالى. والله العظيم انا متبهدل. لك شعري اتبهدل. تعالى. اسكت اسكت. هيدي شو هاي؟ مروان خوري. عندكم اياها هالاسبوع؟ يعني عندكم هلا 4 اغاني. دول 4 اغاني، مش عارفه ايه. اكيد في اغاني تانية جاية صح؟ يا رب. قلبي انكوى، عمري انطوى، وديني عالي الهوى، وابني حبيبي على نحلف يمين نرحل سوا نبني سوا، ما فيها ولا نوى، خدني معك نسيني هالليل الحزين، خدني معك خدني معك قلي انا شو بيمنعك، قضي العمر كله معك شرف حبيبي، خدني معك خدني معك انا شو بيمنعك، العمر كله معك شو حبيبي، قلبي انكوى عمري انطوى، وديني عادني هوى، وعدني حبيبي على سرح يمين. ايه؟ رائعة. جامدة جدا، حلوة. ايه؟ لا تليق عليا دي؟ لا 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 لا، زعيم زعيم. لا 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 لا. خدني معك خوف العمر منا يضيع، نحلم سوا خلف الشتي جاي، ننسى الدنيا اللي اشترى واللي ببيع، دنيتك حبيبي خوف ولي، خدني معك خوف العمر منا يضيع، ونحلم سوا خلف الشتي جاي، ننسى الدنيا اللي اشترى واللي ببيع، دنيتك حبيبي خوف ولي، أغاني أصلا من أول الأسبوع كده تجيب إيه؟ بس أنا بحاول معاهم، بحاول. غني لي أي شيء على الجيتار. يا ساتر، إيه اللي حصل؟ إيه الجيتار ده؟ أغنيك إيه؟ حاجة نكد. طيب تعمل إيه؟ شو لي؟ إيه؟ ديك بحبها، ما بعرف شو اسمه. طب قول لي دي ايه مشكلة؟ طب ما تغنيها. أي. ما اعرفهاش. انت هتقعد تدوزن لي بهالشي؟ ما شو بكره دوزنة الجيتار والعود. لما تدوزنش وانت بتلعبي هتحسي بقيمة. اكيد لا، بس صار لك ساعة قاعد عم تلعب على الجيتار، ما عرفت تدوزنه ولا هلا عم تدوزنه؟ في فرق لما اكون بلعب كده لعب تحصيل حاصل وبلعب وبغني بقى وكده. ايوه. شايف، انا بحب جو ال romance وال، يعني انا بغني طربي، بغني طربي بس برضه ليا style ي في الطرب. انا بحب، يعني انا ممكن اغني قدك المياس عادي، بس انا مش، يعني ايه، مش الجو ده قوي اللي ببقى مبسوط وانا بغنيه. اعملها صح وبس. ايه؟ اعملها صح، غنيها صح، غنيها، اعطيها ال character تبعها. ما انا عايز اديها ال character. فاهم علي؟ اعطيها ال character تبعها، الصوت التخين، كل شيء طلعه، كيف ما بعرف بس طلعه، لانه رح تنأذي اذا ما بطلعه. اعطي كل غنية حقها. هاي غنية لا يمكن انك تغني قدك المياس يا عمري، تنضرب. لازم قدك المياس. السوق هون ضيق. خدك المياس يا شل الهوى. غابة يعني. أغني كده؟ خدك خدك المياس يا عمري كده؟ يا نهار اسود. اهو ده كده؟ تهزري؟ ايه اللي بهزر فيه؟ لما نيجي مستر خليل غني له هيك. طيب افتح تمك، افتح تمك وطلع كل الصوت ضيق من جوا، افتح تمك. قدك المياس يا عمري. شو عملت هلا؟ طلعهم. قدك المياس يا عمري. هلا اخف طلعت شوي، قبل شوي كان اتخن. عايزة اتخن كمان. قبل شوي كانت اتخن، كانت احلى. اعطيتها هويتها للغنية. بتذكر لما الرحمة غنت وزعلت من مستر أسامة لأنه قال لها إنه بينت صغيرة؟ إنها غنت جبلي بصوت خفيف، بصوت صغير. ما فيك الجبلي بالذات والقدود الحلبية وهالقصص ما فيك، لازم. يلا عزف لي، غني لي شيء. Okay. تسمع ايه انا فيهم؟ شو هي؟ انتي قلتي توتو. إيه. تغنيها كده؟ ما اعرفهاش. قوليها بس، اسمعيها. شو أولا؟ بقالك شهرين. شو أولا؟ وليه؟ قولي قولي بتعمل كده. ما بعرف كلماتها. ما انت بتقوليها اهو. قولي ليه بتخون كده؟ وليه بتخون كده؟ تعرف تقولي وليه بتخون كده؟ وليه بتخون؟ اطلع من راسي. خلاص مني كده. غنيها غنيها انت سمعني. طيب عايز اغني. موت على صوت الجيتار. بس خلينا كده. يلا. وليه وليه تعمل كده؟ وليه وليه بتخون كده وتعلقني بيك؟ ده حرام عليك وتعلقني بيك، ده حرام عليك. وليه؟ ودي حتة تانية. قول. ما تعمل فيني هيك، غني. ليه؟ حطيتك كمان امر واقع صح؟ الحتة دي. طيب يلا. ما اعرفش. طب قول لي يا سيدي ايه. طب قول لما انت ما حبتنيش. طب قول لما انت ما حبتنيش. طب سيبنا عيش. قوليها. ما اعرفش. عشان اصلا لسه قايم من النوم فدي نفسي اعيش. بس هي اصلا عالية فانت شو هي؟ حلوة على صوتك. طب قول لي ايه؟ طب قول لي، طب قول لي ما انت ما حبتنيش. طب قول لما انت ما حبتنيش. سيبنا عيش. طب سيبنا عيش. ايوه. ما انت طب قول لي. Okay. سيبنا عيش مرة بعدين وما تخدعنيش. okay right. نعيش وما تخدعنيش، تجرح وما تخدعني. تصدقي انت نسيتيني الاغنية. حبيت، شفت؟ شفت؟ طب يلا يلا. شفت؟ طب قول لما انت ما حبتنيش، طب سيبني اعيش وما تخدعنيش، ده حتى حرام. روخة. انت لا لا تعرف يا سيدي ايه مشكلتك؟ اصل انا مش ملكك.